Bismillahirrahmanirrahim. Donc, on continue sur les diagrammes UML. Donc, on a plusieurs diagrammes, chabab. Bien sûr, que les diagrammes, bien sûr, le diagramme de classe, d'objet, diagramme de composants. On a des diagrammes statiques ou les diagrammes structurels. C'est donc la structure de l'application, la conception structurelle et la vue statique de l'application. كاين اليوم غنشوفوا ان شاء الله واحد الدياغرام مهم حتى هو تيتسمى الدياغرام دو ديبلوامون. لو دياغرام دو ديبلوامون دونك سي ان دياغرام حتى هو ستركتوريل غادي نشرحوا لكم شنو هو ومهم. دونك هو حتى هو بازي على نوسيون ديال لي كومبوزون ولكن هو بلو جينيرال غنشوفوا من بعد. بيان سور كاينين دوطخ دياغرام قلنا شناهم لي دياغرام فونكسيونيل بحال دياغرام دو كا ديوتيليزاسيون دياغرام ديتا ترانزيسيون دياغرام داكتيفيتي. كاين بيان سور لي دياغرام ديناميك d'interaction, donc le diagramme de séquence, diagramme de collaboration, de communication, ainsi de suite. Donc, nous allons voir le diagramme de déploiement, Inch'Allah. Donc, on va commencer par le diagramme de déploiement. Bien sûr, أول حاجة غنهضروا عليها شنو هو le rôle du diagramme de déploiement. Donc, le diagramme de déploiement fait partie des diagrammes structuraux, statiques. Donc, il représente la disposition physique des ressources matérielles qui constituent le système et montre la répartition des composants, les éléments logiciels, sur ces matériels. Donc, la nature des connexions et la communication entre les différentes ressources matérielles. يعني شنو هو diagramme de déploiement؟ هي تنحاول نقول l'architecture physique matérielle ديال السيستم ديالي. Donc, شنو كاين؟ واش عندي par exemple un PC ديال اليوتيليزاتور ولا ديال الكليون، عندي واحد السيرفر حاط فيه شنو حاط فيه داك السيرفر، واش حاط فيه لابليكاسيون ديالي دونك سيرفر ابليكاتيف، واش عندي ان سيرفر دو باز دو دوني بوحدو ديدي. واش ديك لاركتيكتور فيزيك ديال لو سيستيم ديالي اون بلوس لا ليزون اونتر هادوك لي سكون ابل لي نو اللي غنشوفوا هاد البوست كليون هاد السيرفر d'application, serveur de base de données, ainsi de suite. La connexion بيناتهم يعني la communication بيناتهم واش كاين بيناتهم par exemple une communication TCP/IP ou un câble بيناتهم je sais pas coaxial, ainsi de suite. Donc هنايا هذا هو résumé de diagramme de déploiement. Donc كما قلنا diagramme de déploiement فيه بزاف لي نوسيون مهمين. كاين la première notion هي ce qu'on appelle la notion de nœud. Un nœud est une ressource matérielle du système. كما قلت لكم تقدر تكون بحال واحد البيسي اورديناتور ولا واحد السيرفر ولا واحد لامبريمونت. دونك كما قلنا دياغرام ديبلومون غندخلوا دابا في الماتيريال لابليكاسيون ديال كيفاش مانستاليه في الماتيريال. Donc en général, cette ressource possède au minimum de la mémoire et parfois aussi des capacités de calcul. بحال واحد البيسي غيكون عنده شحال لا رام ديالو، شحال الديسك دور، شحال جو سي با جينيراسيون ديال البروسيسور ainsi de suite. Donc هنا تكون عندنا ان نو هو اون ريسورس ماتيريال ويكون عنده دي اتريبيو ولا دي بروبريتي ديالو وتنكونوا تنديروا ليه هاد ستيريوتيب غالبا ديفايس. دونك هنا قلنا بحال دي زورديناتور دي سيرفور دي امبريمونت. دونك هنا كومون اون ريبريزونت ان نو. دابا ان نو كيفاش ترسموه؟ دونك ترسموه بحال كما تشوفوا في هاد الدياغرام تكون واحد بحال واحد مكعب ولا متوازي المستطيلات كما تشوفوا. تنديروا هنا ديفايس واحد ستيريوتيب ديفايس وتنديروا سميت باغ هنا سيرفور سميت لو نو ديالنا. باغ هادي امبريمونت عندي سيرفور وعندي امبريمونت في السيستم ديالي. تقدر تقول كاع امبريمونت عندها بزاف ديال امبريمونت غنسميهم. دونك تنديروا هنا تسميه امبريمونت بيرو دو بوين امبريمونت. دونك تيب ديال امبريمونت تكون ابي اون انستانس دو نو. دونك عقلوا عليه دوك متوازي المستطيلات ولا مكعب تترسموه بحال هكا. Ou bien sûr, un nœud peut posséder des attributs, la qualité de mémoire, vitesse de processeur, la marque, le type, que nous pouvons spécifier à l'intérieur de ce qu'on appelle le parallélépipède. Donc, on a ordinateur, par exemple, le nœud ديالي ou le composant matériel اللي عندي في diagramme ديال le déploiement du système. وعنده des champs هنايا des attributs.
vitesse processeur, la RAM, capacité disque dur. On a par exemple un ordinateur salle 5 de type ordinateur, je a une vitesse par exemple dielo 3 Go. Donc la RAM, donc elle dit une instance ديال le nœud. بحال تقريبا بحال الدياغرام دو كلاس، غير هنا دابا تنديرو هاد لي نو ديالنا هما لي ماتيريو ديالنا لي ديفايس. تري بيان. دونك هنا باقيين بيان سور قلنا ان نو ولا ان ديفايس تيكونوا فيه دي كومبوزون. لي كومبوزون كنا هضرنا عليهم لا ديرنيير فوا. شنو يقدروا يكونوا هاد لي كومبوزون؟ باغ اكزومبل جو سي يقدر يكون شنو قلنا اون ابليكاسيون ديالنا رجعتو للدياغرام دو كومبوزون. قلنا باش نديفلوبو ابليكاسيون ديالنا دون مانيير تكون اورغانيزي و ريوتيليزابيليتي و مودولاريتي تنديروها سو فورم دو كومبوزون لابليكاسيون ديالنا. ما تنديروش نحسن ما نديفلوبوش ابليكاسيون وحده كامله كودي، نقسموها لدي بارتي. اذا كومبري par exemple نتريتيو par exemple partie front end بوحدها، partie back end بوحدها، ولا جو سي با. اذا كومبري دونك نديرو بليزيور بحال كل كلاس نديروها بوحدها في فيشي بوحدها، هادو تيتسموا دي كومبوزون قلنا. اذا كومبري دونك هنا كل ماتيريال ديالي في الدياغرام دو ديبلوامون ديالي خصني نقول ليه شكون هما لي كومبوزون اللي كاينين فيه، اللي مانستالين فيه. اذا كومبري اللي كاينين فيه. دونك باغ اكزومبل هنا تنديرو لو نو بحال هكا متوازي مستطيلات، وسط منو تنديرو السميات ديال لي كومبوزون. كومبوزون 1 والكومبوزون كيفاش رمزوا ليه راه كنا ديجا وريتو لكم لا ديرنيير فوا. كاينه الطريقه الثانيه تترسموا كومبوزون بوحدو برا لو نو وتديرو هنا سيبورت لو ستيريوتيب سيبورت يعني باش تقول لي هذاك لو نو راه il contient هادي سيبورت هذاك لو كومبوزون. بيان سور كاين هاد لا تروازيام ميثود باش ترسموا الكومبوزون ديالكم. تديروا باغ اكزومبل هنا لو نون ديال الكومبوزون الفوق، تديروا لي زاتريبي ديالو باغ اكزومبل لي زانفورماسيون ديالو كانوا دي زاتريبي، وتديروا هنا باغ اكزومبل ديبلوا، تديروا لي نون دو كومبوزون اللي فيه اللي كاينين فيه. دونك هذاك باغ اكزومبل هذاك البي سي ولا داك السيرفر شنو هما لي كومبوزون اللي كاينين فيه. غنشوفوا بيان سور دوت اكزومبل ان شاء الله باش تفهموا مزيان. بيان سور قلنا سكون ابل لي شيمان دو كومونيكاسيون، يعني يكون عندكم واحد دو ماتيريو يعني دو نو، خصكم ديروا واحد لو ليان بيناتهم، تقولوا كيفاش لا كومونيكاسيون كاينه بين هذوك لي دو نو. بحال لي غولاسيون اللي كاينين في الدياغرام دو كلاس الشباب، راه ميم هذاك الليان تقدروا ديروا فيه كما قايل لكم هنايا لي كارديناليتي ميم دي كونترانت سو فورم داكولاد. هذاك الليان تقدروا ديروا فيه شنو لو تيب دو كابل اللي باغ اكزومبل هذاك لامبريمونت والبي سي. كان عندي امبريمونت مع البي سي، الكابل جو سي با اللي كاين بيناتهم اين التيب ديالو شنو سميتو، شنو هما لي كابل اللي خدامين بهم، واش كابل فيبر اوبتيك ولا جو سي با. اذا كومبري دونك هذه تتسمى تنديروها سو فورم دو تري خط وتنسميوها bien sûr les chemins de communication ولا le lien ولا la relation entre les matériaux. bien sûr هنا exemple par exemple عندي هنايا ديفايس يعني نو الاول ديفايس اورديناتور، ديفايس ثاني امبريمونت، وبيناتهم واحد لا ليزون يو اس بي. لاحظتوا ليزون يو اس بي. غنكملوا الشباب. دونك دابا شفنا الشباب كنا كاين عندنا لي ماتيريو ديالنا ولا سكون ابل لي نو لي سيرفور انسي دو سويت لي بي سي لي امبريمونت، وعندنا بيان سور لي كومبوزون كل واحد خصك تقول شنو هما لي كومبوزون اللي فيه. اون بليس عندنا الليزون بينات هذوك لي ماتيريو ولا لي نو. عندنا سكون ابل لي ارتيفاكت ولا لي زارتفاكت. شنو هما لي زارتفاكت؟ Donc l'artefact est le terme générique qui désigne n'importe quel élément produit du travail. C'est un élément concret et existant dans le monde réel. Les documents, l'exécutable, le fichier, les bases de données. Donc tous les fichiers اللي انت في الاخر يكون عندك واحد انت بروغرامي ولا تديفلوبي واحد لو سيستيم، تكون عندكم دي فيشي. هذوك لي فيشي تنقدروا نسميهم دي زارتفاكت. بحال فيشي بوان اكزي ديال الانستالاسيون، ولا فيشي بوان جار، ولا فيشي بوان ميم سي اس. دونك هادو تسميهم دي زارتفاكت، يعني دي دوكيومون ديالكم ديال لابليكاسيون ديالكم n'importe quel type de document par exemple. Donc هادو تسموا des artefacts. Donc ce sont les artefacts qui sont déployés sur les nœuds et non pas les composants. هادي مهمه. دونك حنا حيت قلنا في ان ماتيريال في واحد لو نو تتقول شنو هما لي كومبوزون اللي فيه، ولكن اون فيغيتي هذوك لي كومبوزون راه بحال غير واحد غالبا تكون واحد لو نون، واحد التسميه اورغانيزاسيونيل.
هذا دابا غتقول الكومبوزون باغ اكزومبل هذا هو النافيغاتور ويب، هو لو كومبوزون راه لاحظتو راسمو، ولكن هذاك النافيغاتور ويب شكون هو الفيشي اللي تيسامبوليزي لارتفاكت ديالو اللي تيمكننا نديبلويوه هذاك لو كومبوزون ولا هذاك لو موديل. دونك هو فايرفوكس باغ اكزومبل عندي بوان اكزي، دونك راه لاحظتو ترمزوا لي في ارتفاكت وتنديروا هاد بحال واحد الدوكيمون هنا بحال واحد الفيشي راه لاحظتو، وهنا تنديروا مانيفيست. دونك سهم متقطع مانيفيست ستيريوتيبي مانيفيست صافي دير راه هاد لارتفاكت هو لا مانيفيستاسيون ديال هذاك الكومبوزون. كيفاش هذاك لو كومبوزون انا مكوديه. اكزومبل اخر عندي هنايا باغ اكزومبل كومبوزون ديالي ها هو رمز لي فاكتور، قرينا هادشي ديك المره الشباب، وعندي لارتفاكت ديالو هو فاكتور بوان جار باغ اكزومبل لا فاكتور بوان سي اس انسي دو سويت. وكيفاش راسمين لارتفاكت هاو تتشوفوا هنايا مانيفيست بيان سور هنا. دونك هنا دونك كيما قلنا هاد لارتفاكت دي زيكزومبل ديالو بوان اكزي بوان جار بوان دي ال ال بوان جافا بوان سي بي بي بوان سي اس بوان اكس ام ال بوان بروبرتيز انسي دو سويت. والرمز ديالو كيما قلنا بحال هكا تديروا ستيريوتيب ارتفاكت ولا ارتيفاكت والنون ديال البروغرام بوان جو سي با، وهنا تديروا هاد لو دوكيمون هنا بحال هكا. تري بيان نكملوا. قلنا كيفاش نقولوا هاد لارتفاكت اللي ديبلويي سور ان نو. بيان سور كيفاش نرسموا النو قلنا ترسموا بمساوازي المستطيلات وتنديروا كما قلنا وسط منه هاد لارتيفاكت باغ اكزومبل مون بروغرام بوان سي اس ولا بوان جافا انسي دو سويت. كاين الميثود الثانيه تدير بيان سور ترسموا بحال هكا سيرفر سميت الديفايس ديالك باغ اكزومبل سيرفر ولا بي سي، وشنو هما لي فيشي اللي فيه باغ اكزومبل فيشي ولا ارتفاكت اكتيفاسيون بوان جار دونك اكسيس بوان جار ميل بوان جار لوغين بوان جار. تدير كاع هذوك لي فيشي اللي تكونوا فيه في هذاك السيرفر. بعد المرات غتشوفوا هادشي بيان سور ان شاء الله في الدوزيام اني، باقي نتوما ما قريتوش هادشي ديال لي زابليكاسيون كليون سيرفر ولا لي سكون ابل لي زاركتيكتور ان تيير 3 تيير ولا انسي دو سويت ولا 2 تيير. نتوما باقيين ما شفتوش هادشي، ولكن اون فيغيتي غيقدروا يكون عندنا بليزيور سيرفور في لابليكاسيون ديالنا اذا كومبري. دونك ما خصك تقول لي كل سيرفور شنو لي فيشي اللي فيه وشنو السيستم اللي فيه. كاين عاوتاني ميثود اخرى قلنا باش نقدروا نديروا هاد ديبلوي. دونك تدير ارتفاكت دونك هنا ديبلوي تدير سميت البي سي ديالك ديال سميت الديفايس ديالك باغ بي سي شنو فيه تدير هاد الستيريوتيب ديبلوي اذا كومبري. نشوفوا اوتر اكزومبل باغ اكزومبل عندنا بيان سور حسن ديروا قلنا كاين عندنا الديفايس وعندنا الكومبوزون بحال هو لو نون سيمونتيك اورغانيزاسيونال دي شوز، وعندنا قلنا لارتفاكت اللي هو بحال قلتي كيفاش هذاك الكومبوزون انت ديفلوبيتيه الفيشي ديال داك الكومبوزون. نقدروا نرسموهم بثلاثه حسن بهذه الطريقه. تنديروا باغ اكزومبل هنا عندي الديفايس ديالي اورديناتور تنديروا وسط منه شنو كاين عندي فايرفوكس بوان اكزي ارتفاكت المانيفيست واحد الكومبوزون اللي هو نافيغاتور ويب. يعني شنو هو فايرفوكس بوان اكزي سي ان كومبوزون نافيغاتور ويب. بيان سور النافيغاتور ويب تقدر ديرها حتى هي كما قلنا وسط لورديناتور ديرهم بجوج وسطهم. تقدروا ديرهم بجوجهم برا لورديناتور تدير له بحال لتحت كما تشوفوا ديروا اورديناتور هنا تديروا فايرفوكس بوان اكزي ديبلوي هنا وتدير فايرفوكس بوان اكزي مانيفيست الكومبوزون نافيغاتور ويب. دونك هذا بيان سور نكملوا دي ستيريوتيب اللي تقدروا ديروهم بيان سور. قلنا كاين ديفايس ستيريوتيب ديفايس تعني هي لو نو ديالك يكون كومبوزون. وكاين بيان سور ستيريوتيب بروسيس يعني سي ان بروسيسوس représentant une application qui réalise un traitement spécifique. database غتشوفوها بحال في الدوزيام ان شاء الله شنو هي اون باز دوني. غنقري لكم نقدر نقري لكم حتى اكسيس ان شاء الله نوريه لكم ندير شي فيديو ان شاء الله على اكسيس. سي اون باز دوني مهمه. تقدروا ديروا ستيريوتيب داتابايس ستيريوتيب سيرفيس ان ابليكاسيون كي رون سيرفيس ان نوتر نو. وهاد السيرفيس كاين دومين مهم تقدروا تقراوه من بعد في كاتريام اني بوتيتر ولا ميم ان بروجي نعطيه لكم ان شاء الله. هي سكون ابل لي اس او ا سيرفيس اورينتد اركتيكتور. كيفاش الابليكاسيون ديالي نخدمها اون اوتيليزون هاد لا نوسيون ديال اس او ا. كاين اونتيتي سي اونتيتي ريبريزونطون لا كلاس بيرسيستونس دون لي كلاس لي باز دوني اوبجي. تقدروا نشوفوها هذه حتى هي بوتيتر في الدوزيام ولا تشوفوها من بعد ان شاء الله. سكون ابل داو دونك la couche d'accès à la base de données object.
كاين عاوتاني ستيريوتيك طابل غنشوفوها حتى هي من بعد. دونك طابل دون باز دوني config fichier de configuration ressource une ressource quelconque comme une bibliothèque applicative ainsi de suite. Donc نشوفوا bien sûr des exemples. Donc هذا exemple 1. supposons l'application هنا architecture ce qu'on appelle architecture client lourd. يعني ابليكاسيون ديالك عندك انت واحد الشركه مشيتي صايبتي لها واحد لابليكاسيون دوموندات منك قالت لك باغ انا بغيتكم تصايبوا لي ابليكاسيون دو جيستيون دو كليون ابليكاسيون جيستيون ديال الكوموند دي كليون وابليكاسيون جيستيون ديال الكاتالوج ديال لي برودوي ديالي. الطريقه الاولى شي واحد غيخدم بحال هكا باغ اكزومبل هذا راه كانت شركه صغيره ما فيها 3 بيرسون باغ اكزومبل اللي خدامين كل واحد والبيسي ديالو. كان عندي بيسي ديال الكونطابل بيسي ديال بيل والبيسي ديال جون. تقدر تخدمها بهذه الطريقه تدير كل ابليكاسيون بوحدها ديفلوبي ابليكاسيون بوحدها وابليكاسيون غاديفلوبيها كوم ان سول كومبوزون يعني فيها كلشي وتجي تانستاليها عند كل واحد في البيسي ديالو في الديفايس ديالو. لاحظتوا هذه هي دياغرام دو ديبلوامون راه حتى منفاصلين وما بيناتهم حتى ليزون وكل بيسي عنده لابليكاسيون ديالو بوحدو. تسمى كليون لوغ يعني الكليون البيسي هو اللي تكون فيه كلشي ابليكاسيون اون ان سول بريك. ولكن هذه الطريقه فاش خايبه كان عندي بزاف لي زوتيليزاتور. هنا نو ما توليش هذه الطريقه مزيانه. دونك هذه بوغ لي وخص يكون البيسي بويسون لان لابليكاسيون تتانستالا فيها لابليكاسيون كامله خص يكون البيسي فيه لي بيرفورمانس ديالو كبار. دونك هذا اكزومبل ديال دياغرام دو ديبلوامون. نطوروه شويه تقدر دابا تقول لا تقول دابا انا نخدم بسكون ابيل لاركتيكتور كليون سيرفور غنقراو ان شاء الله في الدوزيام اني بلا سكون ابيل لاركتيكتور دو تيير كليون سيرفور دو تيير. نقدروا نديروها بيان سور ان تيير غنشوفوها من بعد 3 تيير انسي دو سويت. دونك اش غتقول لا. دونك انا بلاص ما ندير باز دوني نعاودها هنا ونعاودها في بيسي ديال بيل والبيسي ديال جون والبيسي ديال الكونطابل غندير واحد السيرفور باش لي موديفيكاسيون اللي دارت تمشي ليا سونطراليزي لواحد السيرفور ديديي لا باز دوني. والكومبوزون اللي غيكون غتشوفوا ان شاء الله في الدوزيام انا تكون في باز داتابيس ماي اس كيو ال. نتوما غتقراو غالبا بيان سور نحاول نقرا لكم اكسيس هذا العام والعام الجاي اس كيو ال سيرفر اللي غنركزوا عليه مزيان. ولي باز دوني راه سون سيميلير بحال اس كيو ال سيرفر بحال اوراكل بحال. وغتقول غندير الباز دوني بوحدها وغندير هنا بيان سور في البيسيات لا بارتي ابليكاسيون ابليكاتيف جيستيون باغ اكزومبل كليون جيستيون كاتالوج كليون وغندير ليزون سكون ابل لان جي دي بي سي بينات كل بيسي وهذاك السيرفر ديالي. دونك هاد جي دي بي سي باغ اكزومبل الناس اللي يخدموا بالجافا باغ اكزومبل جي دي بي سي انسي دو سويت. دونك تقراو نتوما في الدوت نت تقراو بيان سور جو سي با لا بارتي كونيكسيون او باز دو دوني غنشوفوها بليزيور ميثود ان شاء الله في الدوت نت. دونك هذا قلنا كيفاش لا ليزون انتر لو بي سي اي لو سيرفور. دونك عندنا شحال هنا من ديفايس من نو عندي 4 د لي نو الاول الثاني الثالث الرابع كل نو في واحد الكومبوزون وبيناتهم هاد لي ليان دو كومونيكاسيون. دونك هاد لاركتيكتور دو تيير مزيان ولكن باقي ما احسن. هادي باقي ما احسن منها. وكي سكون ابل باردون سكون ابل لابليكاسيون 3 تيير ولا 1 تيير. دونك هنا باغ اكزومبل نفس ليكزومبل 1 غنطوروا اركتيكتور كليون سيرفور 3 تيير. اش غنقول دابا هنا البيسي ديال لو كليون ما بغيتش ندير فيه لا بارتي ابليكاتيف ديال لو تريتمون بوسي. دونك انا نحاول اليجي تتسمى كليون ليجي. دونك انا لاحظتوا انا شحال ولا عندي دابا من ديفايس ولا عندي 5 د لي ديفايس زدت الوسط واحد سكون ابل ان سيرفور دابليكاسيون جي بوس باغ اكزومبل بور جافا ولا ماشي مشكل. دونك هنا سيرفور دابليكاسيون هو اللي غنحط فيه لي زابليكاسيون ديالي باغ اكزومبل هنا جيستيون كليون جيستيون جو سي با كوموند جيستيون كاتالوج جيستيون فاكتور وعاد بيان سور عنده ليزون جي دي بي سي باغ اكزومبل ولا تيب دو ليزون على حسب باش خدامين بجافا ولا بدوت نت مع لو سيرفور ديال الباز دوني ديالي باغ اكزومبل ماي اس كيو ال ولا اس كيو ال سيرفر ولا اوراكل. وعاد بيان سور لو كليون غنخليه فيه غير لا بارتي باغ اكزومبل سكون ابل فيو. هذا كاين واحد الباترن تيتسمى موديل فيو كونترولر غنحاول نقريه لكم ان شاء الله في الدوزيام اني تقراو في الدوت نت ولا تقراو في الجافا. كاين كلشي سكون ابل موديل فيو كونترولر تتخلي غير لا بارتي فيو للكليون يعني البيسي ديال الكليون تكون ليجي ما فيش لي تريتمون. دونك فيه غير الانترفاس باش اكسيدي لهاد لي زابليكاسيون اللي كاينين في السيرفر بوحدهم. دونك هادي بلوز انتيليجونت هاد لاركتيكتور 3 تيير. علاش بيان سور هنا ليزون اتش تي تي بي باش اكسيدي
السيرفر ديالي. علاش هي انتيليجونت؟ لان البيسي تيكون ليجي، ما يحتاجش تكون عندك شي بيسي بويسون باش تخدم، لان البيسي فيه غير الانترفاس اللي تتاكسيدي به لي زابليكاسيون ديالك اللي كاين في السيرفر. دونك هادي اكزومبل ديال ديغرام دو ديبلوامون. بيان سور ما دخلناش في الديتاي بيان سور، لان راه بغينا ندخلوا في الديتاي خصني كل كومبوزون نقول شنو هما لي فيشي ديالو، لي زارتيفاكت ديالو، يعني فيشي بوان سي اس اللي كاينين فيه انسي دو سويت. حنا تندخلوا دابا غير ديغرام ديبلوامون غير جينيرال، وانتم بيان سور تقدروا ديتاييوه راه بغيتو. هنا اكزومبل دو نفس الحاجه، غنشوفوا اركيتكتور كليون سيرفيس دو تيير. باغ اكزومبل غنقولوا عندي بي سي كليون فيه نافيغاتور، دونك بي سي فوندور عنده واحد لابليكاسيون ديال الفوندور كومبوزون، من بعد لو نو ديال بي سي ديريكتور ديال لاكار عنده لو كومبوزون ابليكاسيون ديريكتور ديال لاكار. وهنا il accède en utilisant TCP IP HTTP لاش لواحد السيرفر هو اللي فيه بيان سور لو كونتينر ويب وبيان سور لو كونيكتور ديال الباز دوني. دونك هنا عندي سيرفر واحد، علاش سميتها اركيتكتور دو تيير؟ لان فيه غير لي بي سي وفيه سيرفر واحد اللي فيه لي دو بارتي، لا بارتي ديال الابليكا الكونتينر ويب ولا سكون ابل لو سيرفر ويب اون بليس الباز دوني، بجوج مجموعتهم في بلاصه واحده. نقدروا نطوروها كما قلنا بحال كما قلنا في ليكزومبل الاول، نقدروا نطوروها ونرجعوا بيان سور كليون عند بي سي ولا بورتابل هنا انسي دو سويت، نسهلوا عليه يكون فيه غير بارتي فيو، ونديروا باغ اكزومبل البروتوكول غي على دو تي سي بي بي اتش تي تي بي يكومونيكي مع واحد السيرفر فيه غير السيرفر ويب ابليكاتيف، وعاد نديروا السيرفر ديال الباز دوني بوحدو اون يوتيليزون تي سي بي اي بي جي دي بي سي باغ اكزومبل، على حساب باش التكنولوجي اللي خدام. دونك هنا درت لاحظتوا دو زوتر سيرفر كل واحد فيه حاجه باز دوني بوحدها والسيرفر ابليكاتيف بوحدها. دونك بالرمز هذا الرسم دابا الرمز ديال ديغرام ديبلوامون نفس الحاجه تقريبا نرمزوا ليه بحال هكا، لاحظتوا السيرفر الاول. دونك هذه اركيتكتور بيان سور. دونك سيرفر باغ هنا كونتينر ويب، وهنا عندك ماي اس كيو ال باز دوني بوحدها. دونك هذه ابليكاسيون 3 تيير. تري بيان بيان سور غادي نقدروا كاع نطوروها بيان سور لابليكاسيون 3 تيير، لان راه لاحظتوا في هذا ليكزومبل اللي قبل لابليكاسيون ديالي درتها كومبوزون واحد في السيرفر ويب. حنا قلنا كل ما كانت لابليكاسيون مودولير وفيها لي كومبوزون بزاف كل ما احسن، باش راه خسر لنا كومبوزون نبدلوه بوحدو. راه بغينا نطور واحد الكومبوزون نقدروا نبدلوا هذاك الكومبوزون بوحدو. دونك هنا هذه نفس الحاجه تقريبا، غير السيرفر دابليكاسيون درت فيه دو كومبوزون، درت طابلو دو بور بوحدو ودرت الابليكاسيون ديال فوند بيي بوحدها. فهمتوا ولا لا؟ باش تكون هذه خدمه احسن منظمه احسن. تري بيان. ان اوتر اكزومبل، هذا اكزومبل الثالث ديغرام دو ديبلوامون. باغ اكزومبل عندي جو سي با هنا مبيناش ليماج مزيان، دونك تبعوا معايا. عندي باغ اكزومبل بروسيسور سيرفر، عندي سيرفر ويب عنده باغ اكزومبل لا ميموار ديالو 120 ميغا. قلنا نقدروا نديروا هنايا دي كاركتيرستيك. عندي جو سي با ان سيرفر ابليكاتيف عنده لا ميموار باغ اكزومبل 250 جو سي با، وعندي ان سيرفر دو دوني باز دوني لا ميموار ديالو انسي دو سويت. وعندي هنا باغ اكزومبل ان ستيريوتيب نيتورك، واحد الريزو لوكال باش يكومونيكيو بيناتهم على دان بروكسي سكون ابل ان بروكسي. تقدروا تقراو بيان سور في الريزو حتى هو عنده. دونك عندي هنا لي ديفايس 5 لي ديفايس افيك لا ليزون بيناتهم ainsi de suite. كاين حتى هذا un autre exemple, quatrième exemple, diagramme de déploiement d'un projet de transfert de photos par internet. شحال عندهم ديفايس بيان سور، عنده بيان سور الديفايس الاول هو البوست ديال الكليون دونك ديلوكاليزي، وعندي الديفايس الثاني بوست دو كليون سور سيت برينسيبال، وعندي بيان سور سيرفر دابليكاسيون هو هذا، وعندي بيان سور على اليمين البوست ديال لادمينستراتور فيه تا هو الكومبوزون ديالو جيستيون بيرسونيل باغ اكزومبل وليزون بيناتهم. دونك هنا الليزون باغ اكزومبل هنا في هذا السيرفر دابليكاتيف دابليكاسيون خدام سكون ابل لاركتيكتور ام في سي، لان لاحظتوا كاين بيان سور دي سيرفيس خدامين بهم. هنا عندي واحد ويب سيرفيس ريست نقدروا نشوفوهم من بعد، بوتيتر تقراو من بعد في لي سكون ابل لي سيرفيس ريست. عندي بيان سور لا كوش دي او اللي قلت لكم لا كوش داكسي لا باز دوني اورينتي اوبجي، باش ما تبقاش بحال سون انترفاس بين لي كلاس ديالك وبين بيان سور الداتا بايز ديالي الباز دوني ريلاسيونيل ديالي اللي عندي هنايا بوحدها في واحد السيرفر باغ اكزومبل هنا في واحد الكومبوزون هنا في واحد الديفايس ديالي هنايا. دونك هنا بيان سور هذا ستان اكزومبل بيان سور ديال لاحظتوا كل بيان سور كل نو فيه بيان سور لي دي كومبوزون. علاش؟ باش يكون عندنا بليزيور كومبوزون. باغ اكزومبل هنا في لو نو ديال بوست كليون ديلوكاليزي عندي
كومبوزون بوحدو ديال ترانسفير فوتو وكومبوزون ديال نوتيفيكاسيون. كما قلت لكم ديما لي كومبوزون في الديفلوبمون ديالك ما ديرش ليا فيشي واحد دير فيه الكود كامل ديال لابليكاسيون، قسم ليا وهادشي غنشوفوه ان شاء الله بلوس من بعد ملي غنقراو لابليكاسيون بيان سور كليون سيرفر ولا ويب، ونشوفوا بيان سور دي ديزاين باتر كما قلنا في الدوزيام بحال ديزاين باتر ام في سي انسي دو سويت. دونك انا جيسبر تكونوا فهمتوا شويه مزيان هاد الدياغرام دو ديبلوامون، وكما قلت لكم من بعد راه في الدوزيام اني ان شاء الله غتزيدوا تفهموا احسن هاد الشيء، سورتو مع ملي تخدموا بدوطخ تكنولوجي ان شاء الله وانسي دو سويت. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.